السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ ça va؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. كي غاديين مع سيدنا رمضان؟ غلبكم ولا غلبتوه؟ الحمد لله، جا صراحة بجو زوين، اللهم لك الحمد. جيت نشارك معكم اليوم واحد النقيشه فاسيه. كنحاول نحط لكم دابا فيديوهات تعليمية بالنسبة للبنات اللي كنقول لكم دائما رمضان راه فرصة كبيرة بالنسبة لكم. العيد surtout العيد كيكون بزاف الطلب على الحنينه، داكشي علاش كنحاول نشارك معكم فيديوهات اللي يكونوا تعليمية اللي تقدروا ان شاء الله تستافدوا منهم. هاد النقيشه هذه كنت خدمتها لواحد السيدة في الصيف وعاد مكتبه نحطها لكم دابا. كنت حتى انا نيت براسي ناقشه، شوفوا تكونوا يمكن ما عمركم شفتوني ناقشه في les vidéos. المهم كنت حنت ليا صاحبتي، كانت نقشات ليا الفاسيه لاله. صافي هنا كيف ما كتشوفوا البنات، هنايا جات عندي cliente المحل كانت بغات دير حنينه فاسيه، يعني موديل اللي هو كيجي بين وبين، يعني ما هو عامر ما هو خفيف. كيف ما كتشوفوا هي راه جالسة هنا، حيت انا عندي ال fauteuil على هاد البلاصة هي جالسة عليه ودايره ديك البوفه، ودرت لها تحت منها مخده، وانا جلست على ديك الكرسي الصغير ديال الحمام، كتعرفوا ديك الحاضر هو اللي جلست عليه. كيف ما كتشوفوا انا راه دابا ما شاده لا رجليها لا حتى شي حاجة، انا خدامه و à l'aise، يعني مرتاحة، جالسة مرتاحة، يدي على هكا زعما ظهري ما معوج ما حتى شي حاجة. بالنسبة لي انا هي الجلسة اللي كنخدم بها، وكل وحده ثاني وكيفاش كترتاح. وكنت كنحني لك وكنت كنصور لكم باليديده الاخرى، راه شوية قاصحة surtout الفاسي مع هذا، ولكن قلنا علاش لا نشاركها معكم. شو même pas كنيناكس كنشدونا normalement بيد اليسريه باش كنمسح الراس ديال الابره، لان ضروري ملي كتقاس بالحنه ضروري مرة كتمسحيها باش كتعطيك داكشي مفيني وكلشي. ايوا دايرة كنيناكس فوق رجلي، اش ندير؟ هذا جهدي عليكم، هذا جهد اللي ما يتقادى يا اختي باش نصوروا لكم فيديو نحطوه لكم. صافي هنا كيف ما كتشوفوا انا نخدم ليها بهاد 3 ديال الصبعان، تقدروا ديروا حتى 2 صبيعات، تقدروا ديروا حتى ديك 4 الصبيعات. شوف 4 الصبيعات تزيد تبان عامرة شوية، 2 صبيعات عاوتاني تبان صغيرة شوية. المهم هنايا 3 كتجي زوينة. حتى هاد الموديل تقدروا ديروه حتى في اليديده. انا خدمت لها موديل اخر حتى هو راه غنشاركو معكم، ماشي بحال هكا، حتى هو style فاسي ولكن بواحد style اخر، وغنشاركو معكم ان شاء الله مورا هاد la vidéo. صافي هنا كيف ما كتشوفوا خدمت 2 معينات، donc الاخر كبرتو والمعين الثاني درتو صغير، وانتم ثاني كتلعبوا على حساب الحجم ديال الرجيله. surtout السيدة رجليها زعما شوية كبيرين ماشي زعما صغيورين، الا كانوا ثاني صغيورين راه كتصغري، انت كتلعبي على حساب رجلك كيفاش بغيتيها. هنا البنات انا غنشارك معكم واحد ال bracelet اللي كيجي ساهل بالنسبة للبنات اللي كيجيهم ال bracelet زعما صعيب، و surtout دابا ال bracelet ما بقاش à la mode بحال شحال هادي. شحال هادي راه كنا خصنا ندورو داك ال bracelet العريض، كان هذاك هو ال tendance، كتقول بغيت الخلخال يا لاله الخلخال. دابا هنايا خدمت لها واحد style كيجي خفيف وفي نفس الوقت ما غيعرقلكش بالنسبة للبنات اللي مازال زعما ما يقدروش يخدموا ال bracelet، حيت هو شوية صعيب، كيبغي الدورة في الرجل، كيبغي تجيبي الخطوطه هما هادوك، وال cliente خصها تكون bien sûr معاوناك بزاف باش تدور معاك وكلشي باش تقدري انت تخدمي مرتاحة وتجيبي داكشي عبار. المهم كيف ما كتشوفوا انا راه ماشي دايرة ميل، راه انا مجايبه، حيت دابا هاد الخناجه اللي غنرسمو انا دايرها في ال centre، mais بالنسبة للزواقه راه غادا طول بالجنب، لاني مازال غنزيد الصباع الكبير وغنزيد نعمرو، فهمتوني؟ donc باش ما يسحابكمش راه، المهم تشوفوا الزواقه في الاخير الفيديو باش تشوفوا كيفاش جات، باش ما يسحابكمش راها عوجه ولا شي حاجة. المهم كيف ما كتلاحظوا كتخدموا هنايا، خدمت هنايا خناجر، حاولت نطلع شي شوية، بقى لي غير واحد شوية د l'espace، ما بغيتش ندير واحد l'espace اللي هو كبير بزاف باش ما يجيش مdécalé، وفي نفس الوقت وهكاك باش يجي حليلو. صافي هنا كيف ما كتشوفوا عمرت ليها هنايا الخناجر، تقدروا كاع ديك المعين هنايا اللي درتو الصغير تقدروا ديروا فيه خنجر، وهنا مثلا عوض هذا الخنجر ديريه معين، او لا تقدري ديريه حتى هو معين وديريه به، ولكن بغيت باش نبدل ما بقاوش معين معين معين، كيعجبني نchanger. صافي هنا من بعد ما عمرت الزواقه كندير هنا الزيكزاك. هاد الزيكزاك البنات راه ديال النقش الفاسي ماشي النقش الهندي، حيت النقش الهندي كنديروا فيه بحال اقواس، هذا كيمشي مثلث، فهمتوني؟ باش تفرقوا بيناتهم. حيت كنشوف شي وحدين كيخدموا بداك الهندي في الفاسي صراحة ما كيجي زوين، وكذلك العكس، يعني كيبقى هذا ديال الفاسي بلدي كيجي ديال الزيكزاك كيجي حسن من الاخر، والاخر عاوتاني كيبقى الحلاوة. وباقي شي حوايج تقدري تدخلي فيه الفاسي، تدخلي فيه شي حوايج هنديه ماشي مشكل، ولكن انا صراحة كيعجبني هكا. صافي هنا راكم عارفيني انا من بعد ما كنسالي داك الزكزاك وداك الشيء ضروري نزيد نويشات نقيطات، نزيد باش نبين داك الزواقه تزيد تبان. هنا درت الفوق ما باش ندير فيها الزكزاك، درت فيها غير ديك 3 النقيطات، وحده فوق. فوق من وحده. صافي هنا كيف ما كتلاحظوا من بعد ما كنسالي تقدروا aussi تخدموا هاد le bracelet هو اول حاجه. الا كنتو مثلا كتعذبوا تقدروا تبداو به هو الاول، غير هو باش كتبداي به ما كتعرفيش العبار ديال الزواقه كيفاش غتجيك، اولا sinon ما تعمريش هاد الصبيعات باش تقدري تلقاي فين تشدي ليها في رجليها باش تدوري باش ما تعذبيش. يعني شوفي انتي والطريقة اللي كترتاحي فيها. صافي هنا البنات دورت عليهم عاوتاني الزيكزاك كامل. هنا ضروري نخرجوا النويشات، كل ضروري هنايا نطاليو عليه كامل. وتقدروا عوض هاد الزيكزاك هذا ديروا نقيطات، نقطة حدا نقطة حدا نقطة، راه c'est possible. صافي هنا من بعد في ديك ما بين ديك المعين والمعين خرجنا ديك النقيطات. المهم شو كيف ما كتشوفوا الرجال هنا خدامه وكندورها معايا، ندور هكا ندور هكا، يعني باش كنخدم انا مرتاحة، والسيدة هي كتكون جالسة اصلا كتكون جالسة مرتاحة، وفي نفس الوقت ما يمشيش ليا داكشي عوج ولا شي حاجة. صافي عاوتاني هنا في الصبع الاخر خرجنا النويشه، هنا غنديروا نقيطه نقيطه نقيطه، هنايا نخرجوا نفس ديك اللعيبة اللي درنا voilà باش كتجي من جوج جهات. هنايا درت هاد النقط ديال 3 وحده فوق وحده، تقدروا ديروا حتى ديال كتجي ديال 6، كديروا 3 fois 2 fois 1، كدوبلوهم. صافي هنا البنات انايا عاود درت الاطار هنايا، ولكن غنكمل ال bracelet هو الاول عاد غنرجع نكمل صبيعات. كيف ما كتشوفوا هنا دورت ليها الرجل، درت هنايا معين. تقدروا دابا هاد المعين كاع ما ديروهش، غير هو هنا غيبقى ليا l'espace بزاف خاوي، يعني الا كانت السيدة ما بغاتوش غتقدروا ال design ديال ديك الزواقه اللي خدمناها في الاول تخليوه هكاك. بغيتو ديروا هنا راه غديروا سبوله مثلا، غديروها بحال اللي مكروازيه سبوله وتعكسي معاها النقيطه وتدوريها على الرجل، كتجي على شكل bracelet وكتجي غزاله، وتقدري ديريها في النقش الهندي وحتى في النقش الفاسي. sinon باش ما تبقاش لك vraiment رجل خاوية بزاف، لان هاد الجنب هذا surtout النقشه كيف ما كتشوفوا خادمينها حنا على الجنب، ما خادمينش على الوسط اللي باش نخليو، يعني ضروري يبقاو الجناب شوية خاويين. يعني وهي السيدة déjà باغا الجناب شوية عامرين، يعني كما قلت لكم هي مختاريه على اساس النقشه بين وبين، فهمتوني؟ donc هادشي كيبقى عاوتاني على حساب طلب ال client، وانتي وياه راه كتفاهموا شنو بغات وشنو ما بغاتش وصافي. هنا هذا زعما كاقتراح وصافي. هنا دابا خدمت هذا المعين هذا، نحاول نخرج ليه النويشات ديالو باش يبان. هنا تقدروا تزيدوا مثلا كاع ديروا معين صغير هنا لتحت ومعين صغير الفوق، لا بغيتي مثلا تزيدي في داك النقيشه. صافي هنا كيف ما كتشوفوا انا عكس هكا نقاطي. شو هنا حتى غنخرج من هذيك النويشه بحال هكا. درت انا هنا الخط ودرت النقط اللي هما تقدري ديري bien sûr نقطة حدا نقطة حدا نقطة، تقدري كاملين بنفس la taille، تقدري ديري 3 النقاط، نقطة غليظة وتعاودي عاوتاني 3 وتعاودي ديري تبقاي تعاكسي بداك النقطة غليظة. تقدري تفرقيهم ديري مثلا غير هكا نقيطات وتكحازي شوية وتخلي الخط bien sûr كما درت هنايا باين، وكديري فوقو ديك النقيطات كيجي بحال سنيسله بالنقيطات. هنا تقدروا الا بغيتي تعاودي نفس هذا الخط هذا بالنقاط وتعاكسيها، شوفي انتي واللي بغيتي. انا اكتفيت باغي بحال هكا، بحال هذاك غادي ماوج كيف ما كتشوفوا، بديتو من التحت باش نلاقيه مع المعين الاخر. صافي ها نتوما كيف ما كتشوفوا عرفتي ملي تبغيو ديروا لها هاد الرجل بحال هكا ضروري تكون مدورة معكم شي شوية باش نتوما يبان لكم من اللور شنو كاين. صافي تما البنات راه كملت ودورت ليها الرجل وكملت بنفس الطريقة، درت عاوتاني معين وكملت تما، ما صورتش لكم لان صافي déjà نفس les étapes باش نعاودهم. صافي هنايا بعد ما كتشوفوا كنعزل الضفر بحال هكا، كندير بحال كنطراسي داك الخط، كندير فيه داك الجوج خطوط وندير فيه الزكزاك ونكمل هنايا التعميره ديالي الفاسيه اللي قال لي عقلي كنمشي معاه وصافي، باش غير نعمر كما كيقول عمر الفراغ بما يناسب كانوا كيديروا علينا في الامتحانات هكاك يا لاله. صافي ديك الساعة راه اللي قال لك عقلك كتعمري به، المهم باش يجي عامر سبوله زيكزاك خطوطه كدير معينات لداخل مثلثات اللي بان لك واللي هذا راه كتكملي به وصافي. كيف ما كتلاحظوا المهم راه نقيشه ساهله مهله، غير نتوما كما قلت لكم كتعلمي بحال دابا النقش الفاسي كتعلمي الاساسيات ديالو وانت كتبقاي تموجي داكشي كيف ما بغيتي، يعني انت كتبقاي تجلسي تبداي تبداي من هذا الصباع تبداي من الصباع الاخر، تشوفي موديلات وتحاولي تطبقيهم، يعني. كتحاولي تعطي ليدك الخدمة وصافي. شكرا لكم بزاف بعدا على les commentaires ديالكم، راه كنقراهم، شكرا بزاف بزاف بزاف. وكنحاول التساؤل اللي كيجيني يعني عديد هو اللي كنحاول انني نطرق ليه في الفيديوهات، ونحاول ان شاء الله نبقى معكم active ونبقى ديما ن partager معكم، ما نغبرش، لاني غبرت الصراحة على يوتيوب واحد الغبرة خايبة، ولكن ساعات لله مرة هكا ومرة هكا الحمد لله. باش تكونوا عارفين بحال دابا هذا الفيديو مصورها لكم من صفر، دايركم في بالي، ولكن يا اختي شكون غيشد الفيديو يدير لي المونتاج. شوفوا دسرني التليفون، كان فيه 1000 جيجا، donc كنت واخده راحتي يعني مصور شي. دابا هادشي كاع اللي كن partager معكم كله راه خدمته في الصيف وخدمته في الاخر، كنصور وكنتفكركم، ولكن العكز اللي فيا باش ن monter ونقاد لكم الفيديو ولا فيه واحد العكز رهيب، ماشي غير على اليوتيوب البنات، راه حتى انستغرام حتى تيك توك ما بقيتش les stories وهكا ون partager كذا وكذا، ما عرفتش. كنصور وكنتفكركم وكنحط، ولكن يا اختي غير باش نحط الحاجة بحال اللي ما عرفت شنو غندير، بحال اللي غنطلع لتندراره، ما عرفتش يا البنات. ايوا صافي، المهم كنحاول ان شاء الله نرجع معكم، لان الصراحة حتى انا كنرتاح في هادشي كن partager ه معكم، كنفرح ملي كنقرا التعليقات ديالكم، كتزيدوا تشجعوني انني نشارك معكم بزاف بزاف د الحاجات. وصافي كيف ما كتلاحظوا هنايا كنعمروا صافي. المهم املئ الفراغ بما يناسب حتى تعمير الرجيله. حتى البنات هاد النقيشه هذه كتجي غزاله في اليد، ديريها بنفس الشكل ولكن بلا ما ديري bracelet، لان اليد déjà كتكون ضعيفة ماشي بحال الرجيله. شفتوا هنايا هي الموديل كيفاش قلت لكم كيجي، كتجي ديك الخنيجر الفوق، وهذه راه كتجي déjà جنيب صافي. هنايا انا بالنسبة للصبع الكبير كما قلت لكم زدنا هبطنا الزواقه باش تزيد تبان، تقدري كاع ما ديريش انت هاد المعينات وتهبطيها بسبوله وبالنقيطات، فهمتيني؟ تقدري كاع ديري الصبيع عادي وما تهبطيش كاع حتى لهاد الجي، على حساب. بحال دابا الا كانت الرجيله صغيرة كون راه غتبان لك ال modèle déjà عامره، ما غتزيديش تزيدي هاد الجنب هذا، ولكن المهم انت كتبقاي على حساب السيدة وشنو بغات. كانت واحد السيدة خلات لي واحد ال commentaire على الاثمنه ديال النقش، قالت لي عافاك شاركي معنا الاثمنه ديال النقش ديال 2026. راه باقيين البنات حنا، انا بعدا نفس الثمن باش كنخدم في 25 واللي باقي كنخدم به 26، هو اصلا باش كنت كنخدم به في 24 و 23، يعني ما تبدلت حتى شي حاجه، ما تزادت حتى شي حاجة الصراحة الله. غير وليت كان انا حيت وليت كنحني في المحل ديالي، donc ما بقيتش كن déplaça بزاف عند الناس، يعني كيف العامر وداكشي ما بقيتش كنخدمو بزاف، يعني غير صبيعات كيبقى على حساب الموديل. بالنسبة للصبيعات راه كيبداو à partir من 10 دراهم، هادشي كندوي عندي انا في المحل، يعني شي حاجة اللي هي خفيفة 10 دراهم كتبقى توصل حتى ل 15 درهم حتى ل 20 درهم الموديل، على حساب السيدة والزواقه اللي غتجيب ليا. mais بالنسبة لل déplacement، حيت انا كما قلت لكم ما بقيتش كن déplaça، mais كتمشي كتنقشي العروسة كيكونوا معاها البنيوتات وداكشي، هادوك كنقش لهم انا ب 15 درهم للصباح، لان كيكون كما قلت لكم déplacement لعندها. mais ملي كتجي عندي المحل ماشي مشكل، يعني نقدر نخدم لها ب 10 دراهم على حساب كتجيني انا وكانتي وشنو اللي قال لي عقلي. كذلك اللي كيجيو عندي عريسات المحل، كما كنقول لكم دائما انا عروسه وخا تجي عندي راه كنخدم لها في المحل بنفس cliente عادية. المهم هادشي اللي كاين البنات، هذه هي الزواقه كيفاش جات، حبيت بصحتها وراحتها الله يسخر ليها. هذه راه من بين client اتي الغزالات، وعرفتي ملي بدلت المحل وكتجي عندي وهي بعيدة وكتجي عندي ضروري تحني عندي، بصحتها وراحتها. ومازال ان شاء الله في الفيديو الجاي غنشارك معكم حتى الحنينه ديال اليديدات كيفاش جات. المهم خليو لي الاراء ديالكم كيفاش جاتكم، ولا طبقتوها partagez وها معنا، علاش لا. يلا خليت لكم الراحة، تهلاو ليا.